اذا بعد ما كتجيبي الثوب كيتفصل، الا كنتي بغيتي تخيطي بالماكينه فهو غيتخيط بالماكينه، غيتلاقى كامل بالماكينه وغيبقى لك غير الوسط. القفطان تفصل وجدتو تلاقى بالرانده، عطيته لواحد البنت تلاقاتو ليا بالرانده، دارت لي هاد اللاقيه هادي تاعت ال gourmette. صافي لاقاتو ليا كامل، الكتاف الكمام كلشي. هانتوما لاقاتو ليا كامل. واللي بغى الثمن هو 45 درهم باش تقامت عليا هاد الملاقيه هادي، يعني مزيانه، الثمن مناسب وحتى الخدمة ديالها زوينة نقية. صافي بقى ليا انا الوسط نبلته بحال هكا، لاقيته حتى هو كما قلت لكم بالبرا والخيط. نتوما راه مازال الخيط تما كما كتشوفوا. هذه اول مرحلة. صافي خاصك تجيبيه تنبليه، اول حاجة خاصك تنبليه. ثم كتجيبي هنا كما كتشوفوا هنا دايرة بغرزه حشو. اول حاجة كديرها هي كتصدوري عليه كامل، ها نتوما من التحت، من التكفيفه من التحت كامل كامل بحال هكا. كتبقاي غادية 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 بالخدمة كاملة. ما كتشوفوا ها العنق، شفتي العنق فاش تبغي تتنبلي كتبعي ليه الدورة تاعته. اذا غادي المرة الجاية ان شاء الله غنوريكم الطريقة كاملة. شفتوا كتخليو ليه الدورة تاعته، ما كتعوجيش الدورة، لا كتبقاي غادية معاه. ها نتوما شفتوا تتبعي معاه الخدمة وانتي غادية هكا بنفس الطريقة. عاوتاني تتبعي لي ديك الدورة تاعته ديال العنق. صافي وانتي غادية حتى كتهبطي للجهة الاخرى، يعني الجهة المقابلة ليها، الجهة الثانية حتى لهنا. ثم غادي نبدا الزواقه. كنجي لهنا، كنجي لهنا، هنا من العنق غادي كنجي للعنق هنا وهنا، كنجي لهنا وكنعبر القياس شحال بغيت نخلي. مثلا انا هنا هذا هو القياس اللي غادي نخلي، غير شوية كنخلي غير القياس فين كيدخل الراس، نخلي تقريبا حتى لهنا بركة. كنخلي غير القياس فين هي منين يدخل الراس، ما كيعجبنيش انا داك العنق محلول، فبركه هذا كافي. صافي وغادي نبدا الزواقه من هنا. المهم انا ما غاديش نوري لكم الزواقه، الزواقه راه كاينه في الفيديو، طبقوا الزواقه. المهم انا غادي نوري لكم، غادي نخدم داك القياس وغادي نشوف القياس اللي جاني هو هذاك. فانا كما قلت لكم غنبدا من هنا، علمت لكم غنبدا من هنا، حسبت 3 ديال الصبعان وغادي نبدا الزواقه ان شاء الله. فغنبدا الزواقه وانا هابطة وكنمشي وكنجي كنمشي وكنجي حتى كنساليها. اذا ها هي بعد ما خليت المهم المسافة اللي بغيتي تخليها خليها. انا هنا بالنسبة لي خليت 3 ديال الصبعان وغادي نبدا نخدم الزواقه. انا غنوري لكم غير كيفاش، والزواقه راه في الفيديو غادي نخلي لكم الرابط ديالو. اذا تنخدموا 8 السلسلات، 3 4 5 6 7 8. فانا غير غادي نوري لكم، وكنخليو 3 ديال السلسلات، 1 2 3 4. فهذه غير البداية. المهم غتبقاو هكا غاديين. ثم تنخدموا 4 ديال السلسلات، 1 2 3 1 2، وكنخليو 2 ديال غرز حشو وكنخدموا في الثالثة. اذا غادي تبداي غادية بالزواقه بالطريقة اللي محطوطة في الفيديو، غادي تتبعوها. المهم كما قلت لكم ها نتوما انا بديت بالجانب الايسر، بديت بالجانب الايسر. هنا غادي نشوف انايا الطول اللي غيجيني هو هذاك اللي بغات تهبطها لتحت تهبطها. انا غنديرها غير نص طوق، فغادي نخدم بالزواقه كاملة وغادي نوريها لكم ان شاء الله فاش غادي تسالي. اذا ها الخدمة بعد ما ساليت الجهة الاولى كما كتشوفوا، هي جات على هذا الشكل هذا. نتوما فانا هنا راه صلحت الخدمة بعد ما كملتها صلحتها. فملي غادي تكمل فهي غادي تجي هكا، فهذا الظهر ديالها غادي تجي هكا، الخدمة غادي تجي على هاد الجهة هادي. المهم دابا انا ساليت الجهة الاولى، دابا غادي نبدا الجهة الثانية. فالجهه الثانية عبرت كما قلت لكم تنعبروا هادي على هادي، فانا علمت بهاد كما قلت لكم تنحطوا هاد الركن، كنحطوه على الركن وتنعبروا هنا باش كتجي نفس القياس، تيجي نفس القياس نفس العبار، ما كتجيش من داير. فانا عبرت بهذا الخيط هذا كما كتشوفوا. فحاجه اللي بغيت نقولها لكم تردوا ليها البال، دابا هنا ملي بدينا هاد الجهة هادي فانا بديت من هنا، بديت من هاد الجهة حتى لهنا بهاد السلسلة 8 اللي تنخدموا 8 ديال السلسلات، وهذه يعني السطر الاول حتى وصلت للقياس اللي بغيت انا. فانا جاوني هنا هاد كما تنقولوا حنا قبات ولا مربعات ولا مهم زواقه. فانا جاتني 1 2 3 4 5، انا خدمت 5. يعني هاد 8 ديال السلسلات كما قلنا خاصنا نبداو بها وننهيو بها. فانا جاوني 1 2 3 4 5 6 7، انا جاوني 7 القياس اللي بغيت انا ندير، كل وحده على حسب قياسها، واللي بغات تهبط حتى لتحت راه تهبط حتى لتحت. يعني خاص الوحدة تشوف على الطول ديالها واش طويلة واش قصيرة، المهم كل وحده وتشوف شنو القياس ديالها. انا احسن قياس اللي تيجيني ان الوحدة تعبر من هنا من العنق تعبر حتى للسره ديالها، يعني تعبر المسافة تعبر القياس شحال وتطبقوا. انا كتجيني احسن، يعني الا شي حاجة فاتت هبطت على السرة بالنسبة ليا انا كتجي باسله ما عندها حتى شي معنى. يعني الحاجة خاصها تجي الحاجة معبوره، ماشي الوحدة ما تفوتش وما تقللش. فكما قلت لكم هذه كنخدموا كما كتشوفوا هنا فهذا الظهر، فهنا الخدمة جات كلها على الظهر. ها الوجه شفتوا ما شوية مع اللون داير ما. المهم هنا الوجه انا خليت كلشي الخيوطه باش نوري لكم كلشي مرحلة بمرحلة. المهم هذا هو الوجه، فملي غادي ندوروه هنا غادي تجي الوجه. يعني كما قلت لكم هنا السلسلات بدينا من الفوق حتى لتحت، ملي دورنا باش الخدمة كاملة كتجي على الوجه. هنا باش تجي الخدمة على الوجه فانا غادي نشد من هنا فين عبرت، غادي نهبطها سلسلات، يعني غادي ندور بحال هكا الثوب فغيجي هكا. فغيجي هكا، غنشدو هكا، غادي ناخذ من هنا غادي نبدا الخدمة. ندخل فين الخيط هنا. اذا هنا غادي نبدا نخدم بهذاك السطر الاول ديال 8 ديال السلسلات، 4 السلسلات، وانا غادية حتى غادي نشوف غنوصل للعبار اللي انا عبرت، اللي انا درت غنقيسو على الجهة الاخرى. ملي غادي نكمل السطر الاول فباش تجينا الخدمة على الوجه، فملي غنوصل هنا غنقطع الخيط، غنكمل هنا غادي نقطع الخيط ونبدا كنخدم ونرجع نخدم من نفس البلاصة من نفس هنا. اذا بعد ما ساليت السطر الاول فانا بديتو من هنا كما تتشوفوا، فهذا الجانب الايمن كما كتشوفوا. شفتوا الجانب الايمن. اذا خدمنا اليسار، الجانب الايسر خدمناه وبقى لينا الجانب الايمن كما كتشوفوا. فكما قلت لكم فهذا بديناه من الفوق حتى لتحت صافي، وملي كملناه مباشرة رجعنا صافي بدينا غادي كنخدموا باش الظهر كما نتمنى كما كتشوفوا باش الظهر. الظهر ديال الخدمة يجي على الثوب، على الوجه، باش ملي نقلبوا الخدمة نثبتوها على الثوب تيجي الوجه على الوجه. شفتوا؟ فتيجي الوجه على الوجه باش يجي الوجه على الوجه، باش ما تجيش جهة الخدمة على الوجه وجهه على الظهر. فبديت من هنا عاوتاني، بديت من الفوق حتى لتحت باش نحافظ على نفس المسافة اللي من هنا ومن هنا، باش ما نضمن انها ما تجينيش مفاوته. فبديت كما قلت لكم رانا عبرت، فبديت الخدمة من هنا من الفوق، بديت الخدمة نتوما كما كتشوفوا هنا الخيط تاع البداية، ومشيت بنفس القياس بنفس العبار كما كتشوفوا حتى وصلت لهنا النهاية. دابا ملي وصلت للنهاية غادي نقطع الخيط، لان الا دورت الخدمة هانتوما، الا دورت الخدمة وبديت كنعمر هنا، فهمتوا؟ يعني غادي يجي الوجه على الوجه، غادي يجي وجه الخدمة على الوجه. ملي غادي نقلب الخدمة غادي يجيني الظهر على الوجه. نتمنى تكونوا فهمتوا الفكرة. اذا شنو الحل؟ غادي نقطع الخيط. صافي هنا وصلت، غادي نقطع. المهم في الاخر غادي داكشي يتصلح. غادي نعقد الخيط، غادي نخلي واحد المسافة، واحد القياس ديال الخيط باش ملي نبغي نخزنو، نبغي ننظف نلقى باش واحد العقدة. فكما قلت لكم فغادي نرجع. اذا هنا قطعت الخيط، هنا كنت نخدم على الظهر كما كتشوفوا، فقطعت الخيط هنا. غادي نرجع لهنا لنفس البلاصة منين بديت، غادي نثبت فيها الخيط. فتبت هنا في غرزه الحشو اللي في الاسفل، فدابا غادي نخرجوا منزلقه. فهو بعد ما شدينا هنا فهاد غرزه الحشو اللي في الاسفل وخرجناه بمنزلقه، دابا غادي نطلعوا 3 ديال السلسلات، 1 2 3. نتمنى تفهموا الفكرة دابا البنات اللي ما فهموش. فتنخدموا 7 السلسلات، 7 الاعمدة، ثم سلسلة ثم عمود. انا غير غنوري لكم كيفاش. فهنا ملي كنخدموا على الوجه المهم انا غير غنشرح لكم فكرة كما قلت لكم الزواقه راه مخدومة. دابا هنا الوجه، شفتوا هنا الوجه ديال الخدمة. فملي نرجعوا بالنسبة للبنات المبتدئات هكا بغينا هكا الخدمة تكون على الوجه. الا خدمنا من الجهة الاخرى فهمتوا، فهكا الخدمة تجي على الوجه، يجي وجهها على الوجه ديال الثوب. اما الا خدمناها بدينا من الجهة الاخرى فغادي يجي الظهر، فاش غادي نقلبوها غادي يجي الظهر ديال الخدمة على الثوب، غتجي عيبه، غادي تجي خدمة على الوجه وخدمه على القفا، فهذاك défaut. فهذا هو الحل. اذا غادي نكمل عاوتاني الجهة، غنكمل هاد الجهة هذه بالخدمة ونرجع نوري لكم المرحلة الجاية. بعد ما ساليت الجهات بجوج خدمت ليهم الزواقه تاع الكروشي، نوري لكم الجهة الاخرى. اذا بعد ما ساليت الخدمة ديال الزواقه كما كتشوفوا، فالخدمه كلها جات على الوجه. فملي غادي ندورها هكا فهي غادي تجي على الوجه كما كتشوفوا، باقا ما تصلحتش كما كتشوفوا الخدمة على وجهها. كذلك الجهة الاخرى فهي الخدمة على الوجه ديالها. فبعد ما سالينا الخدمة ديال نص طوق غادي ندوزو للخدمه، غادي نديرو الدرس.